عشاق الاكل في كل مكان، يسعد لي اوقاتكم جميعا واهلا وسهلا فيكم فيديو جديد. اليوم باذن الله بعد غياب 4 شهور فيديو جديد عن اكل الشوارع. راح نجرب اكلات جديده واماكن جديده، لهيك لو اول مره بتشوفنا لا تنسى الاشتراك في القناه وتعمل لايك للفيديو وتنشر الفيديو في كل مكان. خلونا نبدا. طبعا البدايه راح تكون من واحد من افضل الاماكن اللي بتقدم البوريك التركي واللي هو ليفنت بوريك. راح ندوق عنده البوريك التركي ونحكي لكم راينا بكل صراحه. Börekler burada kalmasın diyor. Hoş geldiniz. طبعا في البدايه اجينا عند واحد من اشهر الاماكن اللي بيقدم البوريك التركي تحديدا في منطقه ايمينونو، والاسم ليفنت بوريك. في اكثر من واحد في المنطقه، ولكن اللي اجيت فيه انا خلف السوق المصري تماما. وهذا هو البوريك يا اخوان، هذا هو البوريك زي ما انتم شايفين. جبنه مشكل اللي هو سبانخ وبسطرمه واللي هو الجبنه العاديه. فراح ندوق ونحكي لكم راينا. انا بصراحه ماكل كثير من عنده قبل هيك، وبرضه راح اجرب واحكي لكم رايي بكل صراحه. نقول بسم الله ونجرب بسطرمه. بسم الله. في كثير ناس ما بتحب البسطرمه، بس انا شخصيا بعشقها بكل صراحه، خصوصا بالبوريك. انا اول مره دقت البوريك بالبسطرمه دقته من مكان ثاني بعيد من هون صراحه، ولكن كان رائع وبرضه هم بيعملوه ممتاز جدا. فصرت على طول اطلب البوريك بسطرمه. وفي كمان بوريك سبانخ، يعني هاي سبانخ مثلا. من المهم جدا انك تاكل البوريك سخن، لو ما اكلته سخن راح عليك نص عمرك. اوعى تيجي هون وما تذوق البوريك، لانه بكل صراحه رهيب جدا. يعني الفطور المفضل بالنسبه لي في تركيا هو البوريك. وطبعا في كمان بالسجق عاملين بوريك. يعني كنت فاكر انا بس بسطرمه، لا بسطرمه وسجق. بسم الله. واخر شيء راح يكون بالجبنه العاديه. وهيك بقدر احكي لكم انه البوريك خرافي عن جد. تفطر بوريك وتطلع تشوف الاماكن السياحيه اللي انت حابب تروحها. وهيك انا بكون خلصت من هذا المطعم. نشوف المطعم اللي بعده. بعد البوريك انت محتاج تمشي ساعة ونص لتهضم اللي اكلته، لانه بكل صراحة البوريك التركي وجبة ثقيلة كثير رغم انها فطور. ليش؟ لانه مستخدم فيها نوع من انواع الجبنة المليانة زيوت واللي هي الكشارله. انا مش بسد نفسكم، بس الوجبة لذيذة كثير بغض النظر عن الدهون اللي فيها. يعني انا صار لي فترة بحاول اعمل دايت مش قادر يا اخوان. وحاليا وصلت واحد من افضل الاماكن اللي بتقدم شاورما اللحم في اسطنبول، واللي هو دونارجي شاهين وسطى. هذا المكان بيقدم يا اخوان شاورما اللحم بطريقه مختلفه، بساندويش مختلف عن اللي بيقدموه في اي مطعم ثاني في اسطنبول. وزي ما انتم شايفين الدور زحمه على الاخير. راح ندوق ونحكي لكم راينا. بكل صراحه متحمس جدا لانه كثير ناس نصحوني بهذا المطعم، فراح نشوف. وطبعا هذا هو ساندويش الشاورما يا اخوان، سعره 35 ليره. صراحة ممكن تحكي له إذا بدك تحط أشياء من هاي، بصل وطماطم ولحمة سادة. بتعرف لو في هاي يحطوا عليه بس شوية طحينة بيكون توب يعني. بس هو زي ما انتم شايفين هاي هي الشاورما التركية المعروفة. خلينا نقول بسم الله وندوق.
اللي بيميز الشاورما هاي انها جوسي جدا، يعني كمية العصارة الموجودة في الساندويش رهيبة، يعني مو ناشف. هذا حلو كتير انه يكون الساندويش بالطراوة هاي. انا توقعت انه يكون ناشف صراحة بغض النظر عن البصل والطماطم اللي فيه، الا انه جوسي جدا. عشان هيك ما شاء الله الطابور واصل لاخر الشارع مشان الناس كلهم يذوقوا هاي الشاورما. ما بعرف اذا 35 ليرة غالي ولا رخيص، ولكن بيستحق التجربة. لو انت من عشاق الشاورما وحابب تشوف شيء ديفرنت او شيء مختلف، راح يكون هذا الساندويش مناسب جدا بكل صراحة يعني. وبرضه لا تنسى العيران، عيران مهم جدا مع هذا الساندويش. بيميز العيران عندهم انه مش مالح، فانا حبيت العيران صراحه. فعليا الشاورما لذيذه جدا، ولكن اكبر غلط ارتكبته انه حطيت معها طماطم وبصل. هاي كانت مشكله يمكن اثرت على الطعم شوي، ما قدرت احدد كميه اللذاذه اللي ممكن تخليني خلص مبسوط طول اليوم. ولكن هي بغض النظر لذيذه فعليا، يعني جوسي. انا بحب الشاورما جوسي، وهذا الاشي حلو كثير. طبعا واحنا ماشيين على الطريق شفنا واحد ببيع، بحكي لنا هو عصير ورد ورمان مع بعض ميكس، واللي بيحكي انه ورد طبيعي، فخلينا ندوق. والله لذيذ. لا واضح انه ورد طبيعي فعلا، يعني نكهة الورد باينة كثير. طبعا كثير من الناس اللي بتتابعني وبتتابع الفيديوهات عن الاكل اللي انا بقدمها بيعرفوا ان انا 90% من الفيديوهات دائما فيها لحمه او شاورما او دجاج، الشغلات هاي يعني. ولكن اليوم راح يكون اشي مختلف، راح نجرب الفاصوليا التركيه التقليديه. مشان هيك اجينا عند واحد من اشهر الاماكن اللي بتقدم الفاصوليا، واللي هو علي بابا فاصوليا جي. هذا المكان موجود امام جامع السليمانيه مباشره من ناحيه بيزيد. راح نجرب عندهم الفاصوليا ونحكي لكم راينا. وطبعا وصل الاكل زي ما بيطلع معاكم بالشاشه، فاصوليا ورز. هاي الوجبه التقليديه في هذا المكان. عندهم وجبات ثانيه كثير، ولكن احنا جايين نجرب الفاصوليا خصوصا، فخلينا نقول بسم الله ونجرب. هاي الفاصوليا التقليديه في تركيا. كثير كانوا بياكلوا فاصوليا قبل هيك في الحروب، تحديدا الجيش التركي او الجيش العثماني كمان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحلو في الموضوع انه نكهه الفلفل الموجود في الفاصوليا باين جدا بالطعم، يعني هي حراقه شوي مش كتير. الناس اللي بتحب الحد راح يكون هذا الاشي مناسب جدا. فبكل صراحه تستحق التجريب. ليش بحكي هذا الكلام؟ لانه مش اول واحد انا بصور الفاصوليا. كثير من الناس حتى الاجانب خصيصا جربوا الفاصوليا وصوروها، وكثير كانت رهيبه والتقييم عالي جدا على جوجل ماب. المرة هاي فيش لحمة، ها فاصوليا سادة ورز، عشان مش كل شوية تحكوا لي كله لحمة لحمة. المرة هاي فاصوليا ورز. فممكن خلال زيارتك لجامع السليمانية تتغدى فاصوليا ورز، مش غلط. مش لازم الرحلة كلها تكون لحمة أو دجاج شاورما، فالفاصوليا مناسبة برضه. طبعا ممكن جدا ما تطلب رز وتاكل خبز عادي، بنزلوا لك اياه مع الوجبة. صراحة الفاصوليا الناشفة متعود دائما مع الرز، يعني مش كتير مع الخبز. بس اللي ما بيحب الرز في خبز. المهم جدا بعد الشيء اللي اكلناه نشرب شوية عصير فريش. طبعا رمان وبرتقال ميكس رهيب جدا في تركيا. نقول بسم الله.
رهيب جدا رهيب جدا. وبعد الاكلات الكثير اللي جربناها صار الوقت ان نحلي، ومشان نحلي اجينا عند واحد من افضل الاماكن العربيه او السوريه تحديدا اللي بتقدم الحلويات، وتحديدا حلاوه الجبن، واللي هو صنيوره. هذا له اكثر من فرع في اسطنبول، ولكن احنا جينا عند الفرع الموجود في يوسف باشا. راح ندوق حلاوه الجبن ونحكي لكم راينا. طبعا بالنسبه لحلاوه الجبن موجود اكثر من نوع، عندهم حليب وبالقشطه وبالفستق الحلبي، صحيح؟ صحيح. فاحنا جبنا 3 انواع يطلع معاكم في الصوره. راح ندوق الاول فستق حلبي ونقول بسم الله. انا ما بعرف شو سبب التسميه حلاوه الجبن، عندكم معلومه عن هذا الشيء؟ لا ولكن اللي سماها حلاوه الجبن معلم، هي حلاوه وجبن في نفس الوقت، بس رهيبه والله العظيم. مجرد ما تحطها بتمك تشعر بالسعاده فعليا. والله مش مجامله، بس هاي حقيقه يعني. هاي اللي جربناها بالمكسرات. هلا راح ندوق القشطه. كل اللي بقدر احكيه انه حلاوه الجبن سواء كانت بالقشطه، بالفستق الحلبي، بالحليب، هي بنفس اللذه والنكهه يعني. راح تستمتع جدا مجرد ما تذوقها، راح تكون مبسوط. ففي حلويات كتير كمان موجوده يعني، بس انا بصراحه جاي على حلاوه الجبن، لانه زي ما مكتوب بيطلع معكم بالشاشه ملك حلاوه الجبن في اسطنبول وسوريا، ما؟ ايه بشكل عام يعني. فمجرد ما تيجي لاسطنبول وحبيت تاكل حلاوه الجبن، فصنيوره راح يكون خيار مناسب جدا لهذا الشيء. هلا راح نسال محمود عن افضل نوع حلويات من وجهه نظره بالمحل، يعني شو الشيء اللي شايفه ابداع بالنسبه له ومش موجود في اي مكان ثاني. محمود شو الحلو السلام عليكم. سلام. والله المشكله الحلويات كلها يعني كيف بس يعني اكيد هذا شيء احنا عارفينه يعني. المشهورين فيها نحن حلاوه الجبن اكثر شيء مشهور. حلاوه الجبن هن مشهورين فيها كثير، اللي احنا جربناها طبعا، لانه عن جد نحن يوميا بنبيع يعني كثير. يعني. الله يرزقكم. زي ما انتم شايفين حلاوه الجبن ما شاء الله، انا اساسا داخل والعربيه بتنزل ما شاء الله. فاحنا يعني شو بدنا نحكي، يعني حلاوه الجبن هي التوب بالمحل عندكم، صحيح؟ ايه صحيح. فيعني اذا الناس بتحب حلاوه الجبن، هريسه الباشا كمان يعني، وهريسه الباشا كمان فيها سمن عربي. ايه فيها سمن عربي بتطلع معاكم بالشاشه. يعني في مجموعه حلويات كبيره ممكن تفوتوا لعندهم وتشوفوا الشيء اللي بدكم اياه واللي بناسبكم وتجربوه. شكرا محمود. اهلا وسهلا حبيبي. للامانه كنت حابب اصور كمان اكل، ولكن زي ما انتم شفتوا اغلب الاكلات اللي اكلناها دسمه جدا. بالاضافه كمان بالنسبه لعناوين المطاعم اللي زرناها راح احط كل شيء بالوصف لحتى تقدروا توصلوا لها بسهوله من خلال جوجل ماب. وبهيك بكون وصلت لنهايه الفيديو. لا تنسوا الاشتراك بالقناه وتعملوا لايك للفيديو وتنشروا الفيديو بكل مكان. نشوفكم الاسبوع الجاي فيديو جديد. سلام.